أيا عاملا للنار جسمك لين فجربه تمرينا بحر الظهيرة ودربه في لسع الزنابير تجترن على نهش حيات هناك عظيمة. فإن كنت لا تقوى فويلك ما الذي دعاك إلى إسخاط رب البرية تبارزه بالمنكرات عشية وتصبح في أثواب نسك وعفة تسيء به ظنا وتحسن تارة على حسب ما يقضي الهوى بالقضية تقول مع العصيان ربي غافر صدقت ولكن غافر بالمشيئة وربك رزاق كما هو غافر فلم لا تصدق فيهما بالسوية. فكيف ترجي العفو من غير توبة ولست ترجي الرزق إلا بحيلة على أنه بالرزق كفل نفسه ولم يتكفل للأنام بجنة.